في لحظة من لحظات حياتي كنت أظن أنني أقوى من الدنيا كلها، وأنني أستطيع أن أسير كما أشاء دون أن ألتفت لأحد. لكنني لم أكن أعلم أن كلمة صغيرة خرجت من قلب أمي ستقلب حياتي رأسا على عقب. مرحبا بكم يا أصدقائي في قناة قصص كافيه، القناة التي تأخذكم في رحلات روحية مليئة بالعبر والمواقف المؤثرة. إذا كنتم من عشاق القصص الحقيقية التي تلامس القلوب وتفتح العقول، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى تصلكم كل الحكايات الجديدة. والآن دعوني أعود بكم إلى حكايتي. أنا أحمد، شاب في العشرينات من عمري. كنت ابنا وحيدا لأمي بعد أن توفي والدي وأنا صغير. أمي تعبت كثيرا من أجلي، ربتني بدموعها وعرقها، لكنني عندما كبرت لم أقدر كل ذلك. كنت أعيش حياة لاهية، أخرج مع أصدقائي، أعود متأخرا، لا أصلي إلا قليلا، وأحيانا كنت أرد على أمي بكلام قاس. أتذكر ليلة لن أنساها ما حييت. كنت جالسا مع أصدقائي، وعندما عدت إلى البيت وجدتها تنتظرني عند الباب بعينين ممتلئتين بالدموع. قالت لي: يا بني، خف الله في نفسك، لا تتركني وأنا وحيدة. لكنني وبكل غرور أجبتها: دعيك من هذا الكلام، أنا أعرف ما أفعله. دخلت غرفتي وأغلقت الباب خلفي، ولم أدري أن تلك الكلمات كانت خنجرا في قلبها. وفي تلك الليلة سمعتها تبكي وهي تدعو قائلة: اللهم اهد ابني، اللهم لا تتركه لنفسه، اللهم خذ بيده إليك. لم أهتم وقتها وظننت أنها مجرد كلمات عابرة، لكن الأيام بدأت تكشف لي أن تلك الدعوة كانت بداية لتغيير مسار حياتي كله. بعد أيام قليلة، وبينما أنا في طريقي مع أحد أصدقائي، وقع حادث سير مروع. السيارة التي كنا نستقلها انقلبت عدة مرات، وصديقي أصيب بجروح خطيرة، أما أنا فقد نجوت بأعجوبة. عندما فتحت عيني في المستشفى، كان أول وجه رأيته هو وجه أمي. كانت تبكي وتردد: الحمد لله أنك بخير، دعوت الله أن يحفظك. شعرت وقتها بشيء غريب يطرق قلبي. لأول مرة أحسست أنني قريب من الموت، وأن أمي هي ملاذي الوحيد بعد الله. لكن القصة لم تنتهي هنا. مرت الشهور وبدأت أعود لحياتي القديمة شيئا فشيئا، حتى جاء اليوم الذي قلب كياني كله. كنت جالسا على الهاتف في غرفتي، وأمي نادتني لأساعد في حمل شيء ثقيل. تجاهلتها وواصلت اللعب. فجأة سمعتها تقول بصوت مكسور: اللهم إن كان ابني لا يريد بري فأرني فيه قدرتك. والله يا أصدقائي، لم تمض دقائق حتى شعرت بضيق في صدري لم أشعر به من قبل. لم أستطع التنفس ووقعت على الأرض. هرعت أمي إلي وجلست تقرأ القرآن وتبكي بجواري. أخذت يدي وقالت: سامحك الله يا بني، أنا لا أطيق أن يصيبك أذى. عندها بكيت كطفل صغير وقلت لها: أمي، سامحيني، لقد كنت جاحدا وظالما، أنا لا أستحق كل هذا الحب. ومن تلك الليلة تغير كل شيء. بدأت أصلي مع الجماعة، أقرأ القرآن وأجالس الصالحين. لم يكن الطريق سهلا، لكن دعاء أمي كان سندي. واليوم وأنا أحكي لكم قصتي، أقول بكل يقين: بركة دعاء أمي أنقذتني من الهلاك. دعاؤها كان حبل النجاة الذي أعادني إلى الله. علمتني الحياة أن رضا الأم ليس مجرد كلمة، بل هو حياة بأكملها. ومن فقد رضا أمه فقد كل شيء،
حتى لو ملك الدنيا وما فيها. إن كانت أمك أو أبيك على قيد الحياة فتمسك بهما، قبل يديهما واطلب رضاهما، فإن الدنيا بلا دعائهما جحيم لا يطاق.